السلام البنات، جيسبر راكم كامله ملاح. اليوم ان شاء الله عندنا اون ريسيت ان بو سبيسيال اللي ما راهيش رايحه طيب. اون ريسيت نتاع لو فروماج ميزون، تاع الجبن المنزلي. لهاد الوصفه نسحقوا جوست شكاير تاع الحليب اللي يفسدوا لنا اوليو نرموهم ولا نديروهم البن، ولا دي فوا ما نسحقوش البن نديروهم جبن منزلي. لهاد الوصفه نسحقوا اون مارميت كاسرونه، فوالا نسحقوا شكاير تاع الحليب، شكاير نتاع الحليب على حساب واش عندكم. كيما انا هنايا راني رايحه ندير 3 ساك دو لي. انا هنا ما راهمش فاسدين، راهم جداد. هاد الوصفه سهله بزاف، شغل نديروها او طون بيردو، مي جو فولي لا بارطاجي معاكم. كنت حابه جو توني على بارطاجي معاكم باسكو هاد لو فروماج يجي فريمون، يجي لو غو تاعو كيما لو فروماج جيرفي تاع بكري، لو فروماج الاي هذاك تاع الثوم تاع بكري. هي تري بون دايوغ يحل الشهيه. فوالا انا هنا درت 3 ساك. فوالا هنا من بعد ما فرغناهم في لاكاسرول تاعنا نغطوهم ونخلوهم يروبو. دوكا في وقت الشتاء يروبو لنا انفيرون 2 جور، باسكو هاد لو فروماج تيلاق ما تخلوش يروب كيما الرايب، شغل جوست يبدا يروب تقدروا تستعملوه. هذا خلوه يروب شويه فوق اللازم، شغل il سي فيرمونت ان بو بلوس، يجي فيه هذيك الريحه تاع القروصيه شويه. انا هنا نخليه يروب، ونهار يروب ان شاء الله نكملوا لا فيديو. الوغ رانا ولينا الحليب تاعنا اللي خليناه يروب راهو راب انفيرون. خليته انفيرون 2 3 جور. لو تروازيام جور اليوم باش راني رايحه نخدمو فرماج جبن منزلي، دونك اون فا دير دو فروماج تراديسيونيل ارتيزانال هكذا تقليدي. فوالا نجيبو. انا هنايا كاين اللي شوفي كاين اللي عنده صفايه يدير في الصفايه، كل واحد ولي موين دو بور ديالو. انا هنايا جو بريفير اون بواط هكذا. هذوك البايت تاع اللبانين، انا هذوك البايت تاع اللبانين ما نرميهمش، دونك واش ندير لهم نتقبهم بيان هنايا، نتقبهم كي الصفايه. فوالا راكم تشوفوا جيسبر راه يتبان لكم ليماج. نتقبهم كي الصفايه هنايا ونخليهم هما ا لوريجين لي زارتيزون هكذا لي زارتيزون هكا يخدموا هاد لو فروماج، يخدموه بهاد لي بواط. فوالا نجيبو ان ريسيبيون وشنو ما يكونش هذا حابط فيه، كاين يكون كاين وين يقطر. نرفد غير الرايب تاعي نحطو هنايا. فوالا وهنا مازال اون اوتر ايتاب، مازال يزيد يقطر بالطبع باش مع الاخر ندوزناه ونشوفوا لو فروماج تاعنا او فينال. هو الواحد يديرو في كيما نقولوا في وقفه هكذا مع الكوزينه يتوسا اوليو يفسد الحليب يكون فاسد. دونك اون بروفيت نديروه دو فروماج. فوالا وكيما قلت لكم من قبل، الفرomاج تاعنا ماذا به الرايب تاعنا كي تحطوه الحليب يروب ما تروبوش كيما الرايب اللي نشربوه مع كيما نقولوا اللي نحطوه مع الطعام توسا. نتوما روبوه دو فاصون سكو يقرص شويه زياده، هاكو تشوفوا فيه راهو رايب شغل طرف. انا هكا في هاد لو مومون نجيب الغلاق. انا علاش يعجبوني هاد لي بواط باسكو فيهم الغلاق. فوالا هكذا ندير لهم الغلاق، نقص شويه هنايا باسكو ما غلقتليش. فوالا نجيب الغلاق ونخليها تقطر انفيرون 24 اور، واحد 24 ساعه وهي تقطر ديجا هكذا. الا كومونسي راهي بدات تقطر الا راكم تشوفوا فيها. نخليها تقطر بالطبع. وهذا اللي قعد لي انا كوم ما عنديش اون اوتر بواط، اللي قعد لي نديرو في كسيكس اون فادير، ولا اللي ما عندهاش كسكاس عندها كسكاس عينيه كبار، ولا دير
الشاش، دير كاش فولاره مقيقيه ولا الكومبريس ولا داخل القديره تاعها، وتفرغوا تربطوا تعلقوا في كاش كوينه حتى يقطر بالطبع. كي يقطر بالطبع من بعد نجيو اون فا لو بريباري انصومبل ان شاء الله. رانا ولينا ليكم انفيرون 24 اور مور ما حطينا الراي تاعنا يقطر. هاوليك يا اخي حطيناه داخل هاد لي بواط، شوفوا هاو قطر من الماء تاعو. اشاك فوا انا يتعمر نفرغ الماء هذاك ونخليه يزيد يقطر. راكو تشوفوا كيفاش حبط. فوالا انا نحب نديرهم في هاد لي بواط باسكو يسون بروتيجي مغلوقين. وهاد لي بواط انا ما نرميهمش، انا نعاودو نغسلوهم ونخلوهم باسكو انا وجدناهم تقبناهم اي تو سا، نغسلوهم نخلوهم نديرو بيهم. شوفوا انفيرون 3 لتر دو تاع شكاير تاع الحليب، دونك 3 لتر. شوفوا واش خرج لنا لهاد لو فرomage باش ندوزنوه. انا حين نسحقو فصيصات الثوم، كل واحد ولو غو شحال يحبوا. كاين اللي يحبوا قاصح بالثوم، كاين اللي يحبوا غير شغل ان بتي اروم فيها هكا اروم غير صغيره هكا تاع الثوم. كل واحد شحال يحب يدير. انا انفيرون درت 3 سنينات. هنايا نسحقوا المعدنوس اللي عنده ناشف يدير ناشف، اللي ما عندوش ناشف لو هذاك اللي يجي فريشك يقطعوه. شنو يقطعوه في الدقيق هكا رقيق باش ما يبانش. ونسحقوا environ 3 portions de fromage. Voilà. نحطوا les 3 portions de fromage تاعنا. Voilà. نجيبوا الكريس غاي تاعنا نديروا الثوم. تقدروا مام كي تكملوا دوزنوه ولا شدوه مخصوص الثوم ولا تزيدوا له شويه. فوالا نديروا المعدنوس تاعنا. تعرفوا يجي هاد لو فرomage جيرفي يجي كيما تاع برا ولا بالك خيرقه. فوالا خلطوهم بيان. اللي يحب يخلطهم بلو باتور ولا معليش، انا جو بريفير لو فير مانيويلمون. ما ننساوش نديروا له شويه فلفل كحل، نديروا له شويه الملح. فوالا انا نزيد له شويه معدنوس، نحب فيه المعدنوس. فوالا الانستون تاعنا دوكا هكذا راهو سي بون وجد. دوك هنا كل واحد وكيفاش يحب يديرو. كاين اللي يحب يديرو دون اون بواط. انا دابيتود نديرو في باطه هكا فيها غليق ونحطو في فريجيدير. وكاين اللي يحب يديرو في لي مول تاع السيليكون هادوك يجي شغل دي بتيت بورسيون كيما اللي يتباع برا. هذاك ديروه في لو مول، حطوه في فريجيدير يتيان ان بتي بو واحد 3 سوايع ولا 4 ومن بعد ديموليوه. و سي دو فرomage ا تارتيني اون فادير. دوك نكمل نحطو في ان ريسيبيون صغير ونشوفوها انصامبل.
لينا ليكم والفرomاج اللي درتو ماما راهو وجد. لي اسمه فرomاج الاي ولا فرomاج جيرفي ولا فرماج نتاع الثوم كيما نقولوا له بالدارجه. هذا الفرomاج il est super bon وننصحكم ديروه. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم وبصحتنا.